اليوم غدانا لحمة بالصينية، على لحمة مفرومة يفضل تكون غنم أو بقري، بتحتوي على نسبة منيحة من الدهن. بننزل الملح والبهارات لحتى ينكتب تحت ال post، بصل مفروم ناعم كتير وفير، صلصة بندورة، وبنعجنهم كتير منيح مع بعض. وهي هي كل مكوناتها. بصينية مدهونة بالزيت بفرشاية بنمد لحمتنا بهالشكل هذا، ومنرص عليها شرايح البندورة، والكميات كله حسب الرغبة، نحن بنحبها بهالشكل هذا. ملح وفلفل أسود على وجهها، وعلى فرن حامي كتير لمدة ساعة. وهي هي كل قصتنا. هاي الأكلة أكتر شعبية عنا بسوريا ومعشوقة الجماهير، وبتبيض الوجه إمتى ما حضرت. أنا موجودة دائما بعزايمي، وإمتى ما احترت مالي غيرها. وفي ناس بتضيف عليها دبس الرمان. حبيت ذكركم بغدا لليوم سريع كتير، وبيخطر لي ما في أسرع من هيك غدا ولا أطيب. وصحة وهنا على قلوبكم. وبس والله.